مرحبا بكم وصحة شريبتكم الناس الكل وكل من يشاهد فينا على قناتكم First TV. تحب تربح الكاش وتربح الفلوس، سهل برشا. برنامج اخلط علينا كيف ما عودكم كل يوم في شهر سيدي رمضان يحط على ذمتكم مبلغ قيمته 119 دينار و580 مليم. طريقة سهلة ياسر، ما عليك ان تدخل لل page Facebook officielle First TV وتشوفنا احنا كل يوم وين موجودين، الوقت الصحيح. تحاول باش تكون انت الاولاني وتجينا تعطينا ال fréquence الصحيحة وتربح معنا الكاش. The bullets rip to the sound of the beat, yeah. كما قلنا لكم، احنا اليوم موجودين بالتحديد في منوبة قدام قبة النحاس، البلاصة اللي وين لقينا فيها برشا عباد قاعدة تستنى فينا والناس الكل تحب تربح. حاولوا باش يكونوا موجودين في الوقت. لقينا الحل الانسب والافضل انه نعملوا قرعة هكايا باش ما نظلموا حتى حد ويكون على قيل اللي رابح معانا فرحان بالفلوس اللي خذاهم. نحبوا ساعة قبل ما نبداو مع بعضنا نشكروا برشا الناس الكل، نشكركم على تفاعلاتكم اللي قاعدة توصلنا على ال page Facebook officielle نتاعنا First TV officielle، كيما تنجموا تتابعونا زاد على ال site نتاعنا firsttv.tn. نهنيكم، مازلنا رحنا و staff technique نتاع First TV مازلنا باش نجيوكم السوسه، النابل، الحمامات، بنزرت، الباجة، الكل بلاصه. غير شوية صبر علينا بركه، واحدة واحدة حتى نوصلوكم ونجيوكم الناس الكل وتربحوا معنا الكاش. لكن قبل هذايا يلزمكم تبرانشيو رواحكم وتخليكم ديما تتفرجوا على First TV على 11958 باش تربحوا معنا الكاش اللي هما 119 دينار و580. وكما تشوفوا اليوم كان العدد كبير، هذاك علاش اخترنا باش نعملوا قرعه على طريقه ال courte paille. ايش بدي هذا؟ الخامس جا عنده هو العرف المكسر. باهي باهي، ساعة نتعرفوا عليك من الساعة قبل. الماطري منوب اي. مرحبا بيك يا سي محسن، شنو تعمل في الدنيا؟ نعمل عامل عادي عادي. عامل يومي، ربي يعينك. عايش. انتم زاد اللي تشوفوا فيه توا قدامكم هو اللي ربح معنا بالكاش. كان تحبوا تربحوا ما عليكم تدخلوا ال page Facebook officielle. جبده باهيه برشا نتاعك، تبارك الله عليك، تعرف تقمر. ال page Facebook officielle نتاعنا First TV، تشوفونا غدوه وين باش نكونوا موجودين، تحاولوا تخلطوا علينا، تشوفوا الوقت اللي نحن باش نكونوا موجودين فيه، تعطيونا ال fréquence الصحيحة نتاع First TV وتربحوا معنا ال 119 دينار و580. Another one bites the dust. Hey, hey. Another one.